شقى عمرك كله راح يا ابراهيم. اتسرقت يا ابراهيم وفلوسك كلها راحت ومفيش حاجة راجعة. مصيبة حصلت يا جماعة. اتسرق مني 150,000 جنيه وانا رايح اسحب من البنك 2000 جنيه. ازاي اروح اسحب 2000 جنيه الاقي الحساب بتاعي اتخصم منه 150,000 جنيه؟ قصة غريبة وحصلت بالفعل مع ابراهيم، والموضوع حقيقي ولازم نفهم كويس عشان محدش مننا يتعرض ان هو يتسرق ويتنصب عليه بالطريقة اللي حصلت يا جماعة. ابراهيم من قرية في الارياف. القرى اللي في الارياف في مصر بيبقى الماكينة بتاعة البنك اللي موجودة اللي يقدر يسحب منها المكن ده قليل جدا اللي موجود في القرى، لكن في المحافظات زي اسكندرية والقاهرة وكده بيبقى فيه ماكينات كتيرة. القرية اللي هو فيها علشان يلاقي مكنة لازم يمشي مسافة كبيرة او يركب عربية مسافة كبيرة عشان يلاقي ماكينة، ولو لقى بتبقى عطلانة او ان عليها زحمة، فما الواحد ما بيصدق ان هو يلاقي ماكينة بنك عشان يقف يسحب منها. هو نازل قبل العيد وعايز يسحب 2000 جنيه علشان يبقى ده مصروف البيت يبقى موجودين معاه، لو احتاج حاجة تبقى الفلوس موجودة معاه. خد الكارت ونزل راح يلف لقى الماكينة موجودة. الحمد لله يا رب. في 3 ستات واقفين قدامها، والتلاتة كل واحدة فيهم ماسكة مجموعة من كروت الفيزا واقفين حواليها مش عايزين يتحركوا. يشيلوا الكارت ده يحطوا الكارت ده، يشيلوا ده يحطوا ده، وبيسحبوا مبالغ صغيرة 100 جنيه 200 جنيه من دي و100 جنيه من هنا و200 جنيه من هنا. واقفين. تنو واقف مستني جنبهم لمدة نص ساعة، وبعدين قال لهم لو سمحتوا يا جماعة انا عايز بس اسحب 2000 جنيه، استأذنكم معلش اسمحوا لي هدخل اسحب ال2000 جنيه وامشي على طول وانتوا كملوا اللي انتوا بتعملوه. فطبعا 2 منهم قعدوا يزعقوا له ويقولوا له لا ده دورنا واحنا مش هنمشي، ولو مشينا مش هنعرف نقف تاني. ففي واحدة منهم راحت قايله له ايه، يا ابني انت صعبت عليا والنبي يا اخويا انت غلبان، هات الكارت بتاعك وانا هسحب لك ال2000 جنيه خلاص يا جماعة بقى ما تزعلوهوش. فقالوا لها طيب حاضر ماشي. قالت له هات يا ابني الكارت وانا هاخد الكارت بتاعك احطه في الماكينة وانا هسحب لك ال2000 جنيه واديهولك، بس ان احنا نمشي من قدام المكنة ما نقدرش عشان الدور وهتبقى مصيبة لو مشينا. قال لها خلاص يا ست الكل ماشي مفيش مشكلة، خدي الفيزا اهي وهاتي لي 2000 جنيه. دخلت الفيزا ايه يا حبيبي كامل الرقم السري بتاعك علشان ادخله في المكنة عشان اسحب لك. قال لها الرقم السري بتاعي كذا كذا كذا. ماشي يا حبيبي كده اهو. راحت ضربة راحت مطلعة ال2000 جنيه. خد يا حبيبي ال2000 جنيه بتوعك وخد الفيزا بتاعتك اهو. متشكر يا حاجة ربنا يكرمك يخلي لك عيالك وتمام التمام. وخد الفيزا ومشي وسحب ال2000 جنيه. وعلى كده وهو روح لغاية كده الكلام جميل مفيش اي مشكلة، ونزل اشترى الحاجات اللي هو كان عايزها وقعد مع اولاده بالليل وقاعدين على الساعة 12 لقى الرسائل جاياله على الموبايل. تم سحب مبلغ من رصيدكم 50,000 جنيه. رسالة بعد دقيقتين 5 دقايق رسالة تانية تم سحب مبلغ 50,000 جنيه من رصيدكم. الساعة 12 ونص تم سحب 50. لا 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 ايه ده؟ 3 رسائل جايين لي كل رسالة مكتوب فيها ان هو تم سحب مبلغ 50,000. ازاي؟ مراته الحقيني ده حصل كذا. ازاي؟ قعدوا يفكروا يعملوا مش قادرين يفكروا خالص. قالوا اكيد الرسائل اللي جاية دي غلط. الراجل بيبص في الموبايل بتاعه الرسائل جايه له 150,000 جنيه اتخصمت من حسابي. مراته بتتكلم معاه حكى لها اللي جرى. قالت له الله ازاي الكلام ده حصل؟ الستات عملوا معاك ايه؟ قال لها كذا كذا كذا. قالت له طب فين الفيزا وفين الفلوس اللي انت سحبتها؟ قال لها الفلوس انا صرفت منها. قالت له طب هات الفيزا. جري على الهدوم طلع الفيزا. قال لها الفيزا اهي. الست مسكت بتبص فيها قالت له يا خيبتك يا ابراهيم يا خيبتك يا ابراهيم انت ما بصيتش في الفيزا؟ قال لها لا ما بصيتش في الفيزا. وفي ايه؟ قالت له الفيزا دي مش بتاعتك يا اخويا دول سرقوك. سرقوني؟ ازاي؟ اللي جرى بقى يا جماعة اقول لكم اللي جرى عبارة عن ايه. الست لما قالت له هات الفيزا عشان انا اسحب لك، خدت الفيزا هي معاها في ايدها مجهزة فيزا تانية.
البنك الاهلي كل شكل الكروت البنك كلها واحد بلون اخضر بنفس الشكل، وهم واقفين معاهم اكتر من 10-20 كارت فيزا موجود في ايديهم. هو لما اداهم الكارت بتاع الفيزا بتاعه، هم مسكوه بصوا فيه وطلعوا كارت من معاهم شبهه، لكن مش بنفس الاسم لان هو باسم تاني. هم معاهم مجموعة كروت، الكروت اللي معاهم دي كلها كروت مسروقة، كلها كروت مسروقة بس نفس الشكل واحد. لما هي خدت منه الكارت فعلا سحبت بالكارت بتاعه وسحبت 2000 جنيه، لكن وهي بترجع له الكارت راحت حطاه في ايدها ومطلعة كارت تاني مش باسمه. لما جت ترجع له ادته الكارت اللي مش باسمه وادته 2000 جنيه بتوعه، والكارت بتاعه خلاته ايه في ايدها مع بقية الكروت. هو ما خدش باله ان الكارت تم تبديله في اللحظة دي. هو كل اللي بيفكر فيه ان الدنيا زحمة وانا ما صدقت ربنا كرمني وخدت الفلوس واخد الكارت بتاعي وامشي، لكن ما فكرش ان هو يبص في الكارت اذا كان ده بتاعه او لا، لان الكارت بيبقى مكتوب عليه الاسم ومكتوب عليه في بعض الكروت بيبقى مكتوب عليها الرقم القومي والاسم او الاسم بس. هو ما بصش. لما جم بالليل بقى بيبصوا لقوا الكارت مش باسمه. الله، طب كده الست عملت ايه؟ الست لما خدت الكارت وخدت الباسورد منه علشان تدخله اللي هي كلمة السر، خدتها عشان تدخلها على المكنة عشان تسحب له 2000 جنيه. فهي كده بقى معاها الكارت وبقى معاها الرقم السري بتاعه، كده بقى معاها الاتنين. بالليل لما بصوا لقوا الكارت مش بتاعه والرسائل جات له بخصم 150,000 جنيه. طيب يعملوا ايه؟ طبعا جري عشان يعمل محضر، ولما عمل محضر طبعا رجال المباحث قعدوا يفرقوا، عملوا تفريغ للكاميرات وتحريات ويشوفوا الفلوس اتخصمت ازاي. طيب دلوقتي هنشوف الاول 150,000 دول اتخصموا ازاي. هو تم القبض على المتهمة، تمام. احنا بس بنقول ايه بقى، عايزين نفهم الناس ان ممكن يتسرق منك الكارت وممكن يتسحب منك فلوس. ازاي بقى تسحب 150,000؟ طبعا في كتير من الناس بيقولوا ايه، بيقولوا دلوقتي انا لما بيبقى معايا كارت واجي اسحب بيه فلوس المكنة ما بتدينيش اكتر من 2000 جنيه. وفي ناس تانية بتقول لا المكنة بتطلع 4000، وفي ناس ثالثة بتقول لك لا المكنة ممكن تدي لك 8. ماشي، طيب انا هوضح لكم النقطة دي كويس جدا وفهموها كويس. لو انت بتسحب بالكارت من الماكينة بتاعت البنك لك حد سحب يومي، ما تقدرش تسحب اكتر منه، ده لو انت هتسحب من ماكينة البنك. لكن الست ما سحبتش من الماكينة بتاعت البنك، الست عملت ايه؟ راحت محل ذهب علشان تشتري بيهم مشتريات من محل الذهب على الماكينة بتاعت الفيزا اللي في المحل، تمام. بتاخد الكارت ومعاها الباسورد، بتشتري الحاجة، بتروح مدخلة الباسورد، بتعمل العملية بتاعتها عملية الشراء ب50,000 جنيه في المرة. لما بتيجي تعمل عملية الشراء في كروت بيبقى لها حد سحب مشتريات 50,000 جنيه في المرة، وفي اليوم بيبقى 100,000. فهي سحبت عمليتين قبل الساعة 12 بالليل، بعد 12 بالليل بقى يوم تاني راحت سحبة كمان 50,000، بقت كده سحبت 150,000 جنيه، والحساب ما كانش فيه فلوس اكتر من كده. فلما جت تعمل عملية رابعة عشان تسحب قال لها الرصيد غير كافي، فهي استكفت بالفلوس اللي سحبتها. عشان لما حد يقول لك هي سحبت 150,000 ووقفت ليه، ما يمكن في فلوس تانية. لا، هي اكيد جربت، لان هو ابراهيم لما اتسأل قال لهم هو الحساب كان فيه حوالي 170,000. فهي لما ضربت الارقام مش هتعرف تجيب الرقم بالظبط، فراحت ضرب 50 في 50 في 50 بقوا 150. بارك الله فيما رزق. راحت واخده المشتريات بتاعتها ذهب وراحت سلام عليكم وعليكم السلام، وراحت طالعه من محل الذهب. طبعا الموضوع ده في ناس كتيره جدا ما عندهاش فكره ممكن يتعمل ايه بالبيانات بتاعتك، البيانات بتاعت الكروت. ازاي ان واحد ممكن يسحب منك فلوس، ازاي ان انا اقدر اسحب منك فلوس والكارت بتاعك في جيبك
وازاي ان انا اعمل مشتريات اونلاين بالبيانات بتاعتك، وازاي اقدر اسرقك، وازاي طرق كتيرة جدا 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 انا شرحتها كلها في قناة كلام له معنى على اليوتيوب في شرح تفصيلي بكل الفيديوهات دي. النهاردة الرسالة اللي انا بقولها، انا وضحت لكم يا جماعة ان انت ممكن تروح تسحب 2000 جنيه تلاقي نفسك اتسرق منك الفلوس اللي في حسابك كلها، علشان انت ما عندكش وعي ولا ثقافة بنكية. فلازم هنبتدي على صفحة كلام له معنى على الفيس ان احنا نقول توعية بنكية، ونفهم الناس ازاي يتعاملوا مع البيانات ومع الحسابات بتاعتهم، وهنقول معلومات بنكية خطيرة جدا. ولو عايز ان انت تدخل ما تستناش اما انزل فيديوهات على الفيس، هتلاقي الفيديوهات في الشرح على اليوتيوب. فأرجوكم خلي بالكم يا جماعة، الفيديو ده لازم يوصل النهاردة ل5 مليون مشاهدة، ولازم كل الناس اللي تشوفه تشيروا يعني تعمل مشاركات، نعمل لايك ومشاركة لكل الناس اللي تعرفهم علشان تفيدهم، لأن المعلومات دي ممكن واحد يروح يقف يسحب من الماكينة وحد ياخد منه الكارت بتاعه وبحسن نية ويلاقي الفلوس بتاعته كلها اتسحبت. والفلوس النهاردة اللي بتتسحب ما بترجعش. مفيش حد حرامي هيروح يشتري دهب وبعد كده لما يتقبض عليه هيجي يسلمك الدهب، خلاص انت كده هتبقى فلوسك راحت. ليه؟ هو صرفهم، يقول لك انا هتسجن بيهم لكن مش هرجع لك فلوسك. خلي بالكم، مش هو لما هيتقبض عليه هيجي يروح جايب الدهب ويقول له خده اتفضلوا، هو لا، انا صرفته، انا اشتريت دهب وخلاص انا بعته، صرفتهم، شربت بيهم خمرة، جبت بيهم مخدرات، فالفلوس مش هترجع. فلازم يبقى انت عندك وعي كويس جدا عشان ما تتعرضش للموقف ده. ولو بتحب كل الناس اللي تعرفهم لازم الفيديو يوصل لهم علشان الناس تفهم يعني ايه بيانات بنكية. وانتظروا مني حلقات جديدة زي ما قلت لكم في الثقافة البنكية. اشوفكم يا رب بكل خير وحلقة جديدة من كلام له معنى وجمال هاشم. سلام عليكم.